بونسوار، يسعد لي مساكن أصدقائي. فيديو جديد لقراءة اختر كارت. هيدا الفيديو كمان تكرر بالتعليقات. مين الشخص اللي بيحلم فيك وبيحس فيك، وإن كيس حلم فيك أو فرضنا كان في حلم إلك شافك بمنامه. شو هو طبيعة هالحلم وشو عم بتكون ردة فعله، كيف عم بتكون لما يصحى من نومه أو لما يستيقظ من نومه، كيف عم بتكون ردة فعله. طيب، القراءة حتكون عبارة عن مجموعتين أصدقائي. يوجوالي هالنوعية من القراءات أنا بقدر أعملها ليلا فقط، أوكي؟ فانتظروا إن شاء الله كل ليلة الساعة 12 بتوقيت باريس، لتاسي ميد نايت، الساعة 12 ليلا بتوقيت باريس، إنه ينزل فيديو اختر كارت، بس بطريقة سمبل وقصيرة وسهلة، يعني ما يكون كتير مطول غير الفيديوهات اللي بتنزل يوم يوم لا، بكون مدة الفيديو ساعة. فهالفيديو حيكون قصار، هيك نوعية فيديوهات سريعة، يعني لايك تيك اواي، اوكي؟ لا ما تحسوا بملل فيها. طيب، القراءة حتكون حسب اسم هيدا الشخص يا أصدقائي. عندي المجموعة الأولى لتر باتل، زجاجة الرسالة، أوكي؟ والمجموعة الثانية عندي السيدز، البذور. طيب، إذا بتحبوا تختاروا بالأحرف، المجموعة الأولى أكيد حسب اسم هيدا الشخص أصدقائي حتكون من الحرف ألف حتى الضاء، كألفابت ان اوردر، يعني بترتيب الحروف الأبجدي. أكيد أول حرف من اسم هيدا الشخص اللي حاطين النية عليه، أو التاني أو تالت حرف. المجموعة التانية حتكون من حرف الطه حتى الياء، اوكي؟ وانا اكيد حاترك لكم يوم بصندوق الوصف ان كيس عملت مستيك او لخبطت بالحروف، بس هن مقسومين بالتتابع. طيب، خلينا نبتدي ونشوف يا اصدقائي مين الشخص اللي حلم فيك. خلينا نبتدي مع الرسالة. جاد، خلينا نشوف هل بيحلم فيك، وشو طبيعة الحلم اللي بيحلموا فيك، وشو بيحس من بعد ما يفيق من نومه. طيب، خلينا نبتدي ونشوف يا رب. طيب، انتوا اول شي حتشوفوا الطاقة، اوكي؟ بس هي حناخد نحن طاقته بتوضيح اكتر إله. خليني دايركتلي اخد القراءة كاملة. طيب، اوكي، ناخد من الرامنس ايضا. طيب، الطاقة مثل ما ظاهر لي هون، طاقتك هون ممكن انت صديقي، ممكن انت هون تكون في بحياتك حدا، ممكن الشخص اللي حاط نيتك عليه مثلا يكون هو شريك العاطفة اللي بحياتك، او انت هلأ طاقتك فيها استقرار كتير حلو، ممكن متزوج، عندك حياتك، أسرتك، بتعتمد على نفسك، عندك توازن بحياتك او قادر توصل للتوازن. اوكي، قادر توصل للتوازن، انت موازن بين قلبك وعقلك. ما عندك تلخبطات، عارف امتى تكون عاطفة وامتى تكون عقلانة، مخلى العقل يتحكم فيك. اوكي، فانت قادر تعمل هالتوازن بحياتك بالوقت الحالي، وكأنك يا صديقي اشتغلت على نفسك بطريقة كتير كبيرة، وكأنك عم بتعلم نفسك تدربها امور جديدة. اوكي، يعني كأنه في أمور جديدة طرقت على حياتك. الشخص اللي أنت حاطط نيتك عليه يا صديقي هو ممكن يكون شخص شوي مثل شخص معاند، أو كبرياء عالي، أو عم بيعاند نفسه بالوقت الحالي، أو ممكن لما كنتوا قراب من بعض كان شوي كان شخص كول بارد أو شوي غامض،
أو تصرفاته كلامه معك كان قاسي أو بارد أو غامض ما تعرف عن كل أموره، أو إذا حكيته كلمة بيزعل بسرعة، يعني بيطول بزعله، بياخد أوقات كتير، بيتقل عليك. هيها بيتقل عليك، يعني ما بيتعامل معك برومانسية. يعني ممكن إذا زعل منك يبقى وقت طويل بزعله، أو تلاقيه ممكن تحس إنه العلاقة خلصت بس ترجع تلاقيه بعد فترة تقرب منك. هون شكله الزعل اللي بيناتكم صار له كتير، او كان الزعل هالمرة قاسي على قلبكم انتوا اتنين، صار لكم فترة كأنكم زعلانين مع بعض، ما عم تحكوا مع بعض، قاطعين مع بعض. سؤالنا هون، هل هيدا الشخص بيحلم فيك؟ واذا بيحلم فيك شو نوع الحلم اللي بيشوفه؟ او لما يصحى كيف؟ هون الجواب اللي عندي لما سألت هل بيحلم فيك، بالفعل هذا الشخص بيحلم فيك. نعم بيحلم فيك، وبيحلم فيك أحلام كتير، يمكن حلمين خلال الليلة الوحدة. طيب شو نوع الأحلام اللي بيحلمها معك؟ بيحلم أحلام كتير حلوة، بيكون مبسوط كتير، أو عايش قصة حب هو وبالحلم. لما يكون نايم وعم بيحلم فيك بحس كأنه أبحر أو انتقل من مكان لمكان آخر، يعني طبيعته بالأحلام بتكون مغايرة لطبيعته بالواقع، يعني لأنه بارد ولا عنيد، بشوف نفسه رومانسي بالأحلام، وبحس إنه بتحلقوا ممكن أنت وياه، أو بصير في بيناتكم مغامرات رومانسية. وهيدا شخص لو أعماركم بأعمار كبيرة، ب30 40 50، بحس انه بشوفكن انه انتو بطاقة صغار فيها. يعني لو انتو اكزامبل عمرك 20 30، بحس انه هو معك صغير، يعني كل قصدي اقلك انه بحس حاله بالعمر كأنكن شبابية اثنيناتكن، فبأحلامه بحس انه هو صغير، او انتو اثنيناتكن صغار ببداية تعارفكن. حتى لو اعماركم بال50، ممكن بالحلم اللي بيحلمه بشوفك صديقتي عمرك مثلا 20 أو 25 هيك، يعني كأنه أول مرة بيحب، أول مرة بيعيش هالمشاعر، كأنه بعده الفيرست هارت بيت عمال يدق قلبه تجاه المشاعر وتجاه الحب. أحلامه عم بتكون بعض الأحيان إنه ممكن أنتم مرتبطين ببعض أو متزوجين، أو ممكن قاعدين عم تحكوا كلام رومانسي مع بعض، طاقة كلام رومانسي ومشاعر رومانسية كتير كبيرة. هاي أحلامه. وهيدا الشخص لما يشوف أنت معه بحس كأنه ملك الدنيا. أوكي، أحلامه بتخليه كتير مبسوط وبتخليه بطاقة سعادة، هيدا الشيء اللي بحسه. طيب لما يستيقظ، طيب خلينا نشوف لما يشوف هالحلم الرومانسي شو بيحس لما يستيقظ من نومه. طاروا I will take it. طيب هو أول ما يفيق من نومه بكون مبسوط وسعيد، وبقول شو هالأحلام الرومانسية الوردية. ولما يتذكر إنه أنتوا زعلانين مع بعض بيتضايق، يعني بيتضايق، بس بيرجع من بعدها خلال النهار بيستمتع، بيتذكروا للحلم، بيعيدوا بيراجعوا بمخيلته ليعيدوا كأنه مرة تانية. يعني كأنه عمل له تخزين عنده بالذاكرة وبده يعيده ليتذكروا للحلم، يعني بيكون مستمتع فيه خلال النهار، بحس انه هيك برد قلبه، او هيك عمل له طاقة، خلق له طاقة سعادة بمحيطه، حتى لو ما كان موجود بعمله بشغله، يعني بلطف الأجواء عليه الحلم اللي شافك فيه. أوكي، طيب هيدا الشخص ليه بيحلم فيك؟ خلينا ناخد من التارو أوضح ليه بيحلم فيك. مين هو هيدا الشخص؟ جاد، هيدا الشخص بيحس انه انت نصه التاني، انت السول ميت تاعه، بحس تأثيرك عليه بتأثير كتير قوي. وعلى الأغلب ممكن هيدا الشخص عم يحلم فيك لأنه بصراحة ما عارف يكون معك، والسبب التاني بيحس إنه أنت خلص قمتوا من أفكارك، دمرتوا من بالك، قمتوا بعدتوا، فهيدا الأمر كأنه عم بيكون قاسي عليه، موجع، كأنه ما كان متوقع إنه تبتعدوا، أو حاليا كأنه بيحلم فيك. على فكرة بهالفترة كتير كتير، يعني أضع أحلامه إذا كانت بالسابق من شهر مرة شهريا، ممكن حاليا أكتر. ليه؟ لأنه شايفته بصراحة هذا الشخص عم يتعمد يعمل لك تخاطر أو يتواصل معك. أحيانا بيقعد يفكر فيك كتير قبل ما ينام قصدا،
اوكي، بس كرمال يحلم فيك. هذا الشخص لما كنتوا انتوا متواصلين اكيد انت مدرك انه كان هو بيحلم فيك او كان يخبرك انه حلمت فيك، بس بالوقت الحالي بهاي الطاقة الحالية احلامه حاليا هادية، احلام فيها رومانسية كتير حلوة، يعني كأنكم تين ايجر واول مرة تحبوا، آه، شخصين لايك تين ايجر عم بحبوا بعض. ف طاقته تاعت الأحلام كتير بريئة، كتير نقية، فيها حب كتير كبير. ثانك يو لكم أصدقائي اللي اختاروا المجموعة الأولى. بتمنى إن حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، وأيضا تتركوا لي تعليقاتكم وشو حابين مواضيع جديدة نحكي فيها. أوكي، فيديوهات اختار كارت إن كانت قصيرة ولا طويلة، المهم خبروني بمواضيعها وإن شاء الله ولا يهمكم أنا بصنفها قد ايه بتحتاج وقت، بس هيك فيديو كان ما بيحتاج أكتر من شوية وقت. طيب خلينا نبتدي ننتقل لأصدقائي اللي اختاروا المجموعة رقم 2، أو أصدقائي اللي اختاروا هيدي الباطل أو هيدي زجاجة البذور. أوكي، أو اللي اسم شريكهم أو حبيبهم من حرف النطة حتى الياء. طيب خلينا نشوف، هل هيدا الشخص بيحلم فيك يا صديقي؟ ولما يحلم شو نوع الحلم أو شو طبيعة أحلامه عنك؟ طيب وإذا ما بيحلم فيك كمان نعرف شو السبب ليه ما بيحلم فيك. اوكي sometimes كأنه sometimes بعض الأحيان. طيب خلينا نشوف أوضح. طيب على فكرة غريب، انت اللي حاسس هون يا صديقي بتواصل مع هذا الشخص حتى لو منفصلين، يعني انت عندك احساس كتير قوي بالتواصل، خاصة الطاقات الروحانية. انت بتعرف اذا هذا الشخص تعمد يعمل لك جذب او تخاطر ليقربك منه، انت بتدرك انه بتحس بطاقاته، احيانا بتحسه قريب احيانا بتحسه كأنه مبتعد. اوكي، بتعرف انت تحس بهالشخص كيف عم بفكر، او اذا حاليا اذا عم بفكر يعمل لك تخاطر او يبعث لك رسالة. انت في بينك وبينه رابط روحي كتير قوي، لدرجة انت بتعرف تصرفاته او بتعرف تقرأ افكاره باي وقت شو حيتصرف، او لما يحس انه حابب يبعث لك رسالة، ايفن كانت رسالة نصية حقيقية او رسالة روحانية، انت بتقدر تحس بهالامر يا صديقي، بتقدر تشعر بهالامر. طاقة العلاقة والتواصل اللي بيناتكم، الكارت هون بيقول لي انه في تواصل، انتوا عم تحكوا مع بعض وفي تواصل روحي كتير قوي، يعني تواصلكم الروحاني بينكم انتوا اثنين، انت مبسوط بهالتواصل معه، مبسوط بهالرابط معه، وهو حابب هالامر، حابب احساسه انه في تواصل روحي بينك وبينه، بتحسوا ببعض. طيب جوابا على سؤالنا، هل هيدا الشخص بيحلم فيك ولا لا بالفترة الحالية؟ بالتوقيت الحالي هيدا الشخص معظم وقته بيحلم فيك، واحيانا لا ما بيحلم. اوكي، يعني منه امر مستمر، sometimes بيحلم فيك sometimes لا. اوكي، يعني احيانا في احلام احيانا لا، بس لما يحلم فيك شو بيشعر هيدا الشخص؟ الغريب انه بيحس انه متضايق، او ممكن متضايق من الاحلام اللي عم يحلمها، يعني معظم احلامه عم تكون احلام سعيدة، وفي أحيانا أحلام كأنه عم تتعبه أو عم بتوجعه، بحس مثلا أنه أنت عم تركض منه أو عم تهرب منه، بحس النقيض يعني. أوكي، أنتوا بتحسوا ببعض على فكرة كتير، يعني أنت لما تكون مضايق يا صديقي ممكن هيدا الشخص عم بيحس فيك، وأحيانا بيحلم فيك بطريقة تانية هلأ بقلك عنها، بس أكتر الأحيان ممكن أنت بالحقيقة أحيانا مريت بنهارك بطاقة زعلان فيها، زعلان تعبان أو تعرضت لأمل خيبة أمل، هو بيحلم بهالأمر إنه أنت اليوم كنت متعب كنت زعلان، كأنه هالشخص بيعرف أمور عنك من خلال أحلامه، أنت بحد ذاتك يمكن ما بتعرف هيك عن نفسك، يعني بيقدر يشوف ما بعرف كيف ماضيك أو أحداث نهارك كيف قطعت، وأحيانا بيكون نهارك قاسي كتير، ممكن أنت بالفعل تكون عمال تمر
بتمر بتجارب قاسية خلال النهار، خيبات أمل، زعل إن كان بشغلك، فشل بأمر معين ما نجح معك، يعني أي أمر سيمبل حتى لو بسيط هو عمال يحس فيك، كأنه بيقدر يحس فيك من خلال أحلامه. كمان بعض الأحيان نوع أحلامه عم بتكون آه، كيف نوعين، يعني بتعرف بأي طاقة، يعني ممكن هيدا الشخص أحيانا بيحلم فيك، ممكن بالحلم بشوف نفسه معك بالحلم، وبشوف كأنه عم بيتفرج عليك من بعيد. يعني اكزامبل بشوف انه من بعيد عم بيراقبك، ما بدي اقول لك سيبريشن عن الجسد، لا، يعني بشوف نفسه كأنه عم بيحضر فيلم، انت وياه قاعدين مع بعض مبسوطين مستمتعين، وهو واقف عم بيراقب كأنه عم بيحضر فيلم، عم بيراقب هالحدث كيف صار، اثنين بيحبوا بعض او بيعشقوا بعض وعم بيتفرج، هو عم بيتفرج على احداث فيلم، شو عم بيصير، شو عم بياكلوا، شو عم يتحدثوا. بالفعل احلامه حلوة. وبعض الاحيان you get me شو قصدي بهالصورة. هيك نوع حلم أحيانا أنت ممكن تفهم علي شو قصدي، أحيانا بتحس أنت هيك، أو أحيانا بتحلم هيك أحلام. بعتقد معظمنا شاف هيك أحلام، بتحس حالك أنت بعيد عن الحلم، من بعيد عم تراقب، أنت الأوبزرفر. إيه هو بيشوف هيك أحلام، إنه هو من بعيد عم بيتفرج على العلاقة وعلى القصة شو عم بيصير فيها، وعم بيتابع أحداثها ومستمتع. وبعض الأحيان أحلام بتكون شايفك تعبان، بكون واقف وعم بيتفرج على هالأحداث اللي أنت تعبان فيها أو موجوع فيها، وبيزعل. أوكي، طيب. another kind of dreams، ممكن أحيانا بيشوف أحلام بتكون بطريقة واضحة وصريحة، ممكن بطريقة كتير واضحة لأحلام جسدية، بحس إنه بشوف إنه علاقة كاملة عم بتصير بيناتكم بكل تفاصيلها، وهذا الشخص لما بيحلم معك بيتذكر هالأحلام ما بينساها. وممكن كمان لو عم تحكوا مع بعض ممكن يخبرك عن هالأحلام، يعني أحلامه حقيقية صريحة وواضحة، ولما بيحلم ممكن يخبرك عن هالحلم. طيب، خلينا نشوف شو كنا بدنا نسأل بعد. بصراحة أنا هون شايفة أصدقائي اللي اختاروا هالمجموعة في أمر عندكم هون عم يتعبكم خلال النهار. أوكي، في أمور عم بتسبب لكم كأنه تعب بالفعل، ما بس هو بأحلامه، يعني ممكن أحلامه هي اللي وصلت لتخبرنا عن هالأمر. اوكي، ممكن انتوا عم تتعبوا كتير، او عم تقطعوا بحالة نفسية تعبانين فيها، او محتاجين ممكن تشافي معين، او تظهروا نفسكم من طاقة سلبية معينة. هيدا الشخص عارف هالامور عنك يا صديقي، ممكن انت عارف. طيب، شو بده يقول لك هيدا الشخص اذا حكاك بالكلام؟ طيب. طيب. طيب، كأنه هيدا الشخص لما يخبرك عن أحلامه وأنت بتزعل يا صديقي، بحب يحكيك وبيتواصل معك أحيانا على الحقيقة وبيقلك. هيدا الشخص أحيانا بيحلم فيك وبيحس حابب يحكي معك، بس كأنه ما بيقدر. أوكي، هي طاقة منفصلين. أنا طقت علاقتكم قالت لي إنه أنتوا مع بعض، بس هون ممكن يكون هذا الشخص بعده بالوقت الحالي عم يحلم فيك، بس لما بيحلم فيك بحس بده يحمل رسالة، يبعت مسج من تليفون، يلاقيك مثلا اكزامبل عامل له بلوك، ممكن هالأمر عمال يخليه يعصب، يغضب كتير، يزعل. وأحيانا لما كان متواصل معك أو لما تحكوا مع بعض، ممكن أنت لما يخبرك عن أحلامه طبيعتها، خاصة لما يخبرك عن الجزء الجسدي، ممكن كنت انت تعصب عليه يا صديقي وتقول له سكر هالموضوع وما تخبرني عن احلامك، انا ما خصني فيها، هيدي انت اللي اخترعتها، او بهالطاقة يعني. اوكي، او ممكن انت تهمته، انت كتير عم تفكر فيه لانه حابب تحلم فيه، انت بتعصب عليه، بس هو هالامر بيحبه كتير، بحسه كتير طبيعي طالع منك او بريء. اوكي، طيب، هيدا الشخص أيضا ليه بيحلم فيك يا صديقي بهالطاقة؟ خليني بس أخذ توضيح أكتر، ليه بيحلم فيك بهالطاقة؟ أنه أنت عم تعصب، عشان على فكرة أنت اللي بباله وبخياله، بس ما بعرف ليك ملك طاقة، بس أنت بنفس الوقت أنت العلاقة معك ممكن من ناحية الجسد ممكن عميقة، يا إما الموضوع بالنسبة إلك بتتضايق منه كتير،
أو في أمور عندكم منا كتير منتظمة بالطاقة الجسدية، ممكن يا طاقة كتير أوفر يا كتير أنت بارد. أوكي، فممكن هيدا الأمر اللي بعصبك أنت بخليه هو ممكن مستمتع. أوكي، لأنه عن هالأمور ممكن هالشخص عم يحلم، وعن هالأمور بحد ذاتها حابب يسمعك ويخبرك. أوكي، فأنا شايفة بصراحة هون أصدقائي اللي اختاروا المجموعة التانية، ممكن عندك أنت موضوع هالأمر بتلاقيه محرج التكلم فيه أو التحدث فيه، هو بلاقيه متعة، بلاقيه متعة، وعارف هالبروبليم عندك إنه بضايقك هالأمر. أوكي، وممكن حدا منكم عنده ميول مختلفة عن التانية. أوكي، especially إذا حدا رجل التاني امرأة، أكيد في ميول مختلفة. أنت حتعرف ممكن شو البروبليم اللي عندك صديقي بهالطاقة اللي بترفضها، وهالشخص اللي بيشوفك فيها، ولما بيشوفك بالأحلام بيشوفك بطريقة جسدية، وأحيانا بيشوفك بطاقة عم تغضب منه أو عمال تعمل له هيك، بتعصب عليه، بتنرفز عليه. طيب، كل الحب بتمنى لكم أصدقائي، هاي كانت القراءة. إن حبيتوا الفيديو ما تنسوا تتركوا لايك، وأيضا شير وتخبروني بالتعليقات إن حبيتوا هيك فيديو، أيضا شو حابين مواضيع جديدة تنزل. أنا ما طولت بالقراءة لأن كان مجرد سؤالين بدنا نسألهم عن طبيعة أحلامه فيك، ولما يحلم هيدا الشخص شو بيحس، ولما يستيقظ من نومه كمان أيضا شو بيشوف. كل الحب بتمنى لكم أصدقائي اللي اختاروا المجموعة الأولى والمجموعة الثانية. ما عليكم غير تتركوا لي تعليقاتكم شو حابين مواضيع لا تنزل لأختر كارت. كان معكم مايا، باي باي.